كمل راني نقول لك. يا رجال كيسحب الجانب والجانب يسحب الجانب. انا قلت لك يعطيك المعلومات لكن يتوب العقل يا لا والله تاعك جيت. لا انا قلت لك شفت اللايف تاعك جيت ما كنتش عارفه. والو تيكا والو حل فمك حل فمك حل فمك. ايه صافي خير. Şimdi çalışması lazım. هذا هو. عادي يا قرعات يا عندك يا جماعة الخير، يا جزائريين، يا ولاد البلاد، إلا تخافوا ربي، اللي عنده 18 و 19 يجي على droite، اللي عنده 18 19 مع Air Algérie يجي منا، اللي عنده اسمح لي. 18 على 5 تاع الصباح هو اللي يروح الاول. مش ندار معاه، ما نتناقش معاه. 18 على 5 هو اللي يروح. انا خاطئ اللي كيما انت. سامحني نعدي، قال لي نمشي. غيرت فيها 5000. هذا chef d'escale، انا سقسيته هو جاوب. معليش، كيفاش نديرو؟ يا جماعه. كمل كمل. الدكتور تاع وهران قال لك ما على باليش، قادر يجي غدوه، قادر ما يجي. ما كانش ما كانش، اسمع، خلي خلي كمل. يا جماعة الخير، اللي عنده ال bon تاع 18 على 5 تاع الصباح راح يفوت هو الاول. اللي راهم واقفين يستناو راهم يعطلوا فيه. اللي عنده ال vol تاع 18 على 10 تاع الصباح راح يفوت موراه. اللي عنده ال vol تاع 18 على 4 تاع العشية يفوت موراه. اللي عنده ال vol تاع 19 على 5 تاع الصباح يفوت موراه. اللي عنده ال vol تاع 19 على 10 تاع النهار يفوت موراه، حتى تخلص البلاصه. كي تخلص البلاصة يعيطوا للجزائر يبعثوا لكم طياره. معناتها دركا 5 تاع الصباح برك، OK، هما يديروا. هما الاولى. ايه، اللي عنده البي 18 وال5 تاع الصباح يجي يبدا يدير l'embarquement. ما كيش يا رايس اللي عنده تاع تيكا. تاع التيكا، قال لك راك شوف تيكا. يا جماعة الخير، جماعة التيكا، يا جماعة التيكا، يا جماعة التيكا. هكا ولدي قلت لي بزاف قال لك ما قال لك عندي ticket على 5 الصباح. انا نروح. انا دايرين هكذا، انا دايرين البارح، انا دايرين هكذا، انا واش قلت انا؟ 18 5 تاع الصباح هو اللي يجي. انا لو فهمتي على شو وقت يجيني في 18. هو. اه، هو هو. انت وقتاش عندك البيت؟ انا 19 مانيش رايح، اللي عايش هنا، انا عايش هنا، ماشي مشكل، انا نعرف. هاك ولدي هضر معانا، ما حبس حبس، هاك اجال اجال. خلص فيها، خلص ما نرجع كل واحد ورا بعضها. يا رجال، واللي عنده تيكا وش يدير؟ داكشي مع التيكا. والله احنا قالوا لنا الصباح ندوكم، بصح مانيش انا. يا جماعة الخير. كملنا برك، كمل برك. يا جماعة الخير، هذا officier قال لكم القانون هنايا انا اللي نديرو والنظام انا اللي نديرو. راهو هو اللي قال و confirmé ت مع ال chef d'escale، اللي عندهم ال 18 على 5 تاع الصباح هما الاولين اللي يجوا. اللي عنده 18 على 10 تاع النهار يجي موراه. اللي ما عندوش يريح اللور يستنى. Ça sert à rien انكم ديروا هنايا وبعد واحد ما يروح. جماعة التيكا يروح للتيكا يقول له اعطوني اوتيل، يروح يرقد في l'hôtel، غدوه يجي réclamer. خويا خويا، رحمة الوالدين.